وش la famille، معكم مستر انوار في الفيديو جديد، في هاد story time جديده. story time ديال اليوم غادي تكون ديالي. شحال هادي ما بقيت درت لكم شي story time ديالي، وهاد story time شوف من هذوك story time اللي انا عارفكم باللي انه كيعجبوكم. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش تفرقعوا like، subscribe، اهم حاجة تدخلوا عندي الانستغرام ديالي اللي هو هذا، واهم حاجة تخليو شي commentaire يكون زوين. كومونتو بالعدد اللي قدرتوا عليه ديال les commentaires. l'objectif ديالنا طبعا هو اننا نوصلوا 60 K في اقرب وقت. واحد الحاجة اللي vraiment وليتو كتنسوني فيها هي les likes. الاخوان، راه ما عرفتش علاش بنادم كيتفرج ما كيديرش like. دير like باش الفيديو تريكوموندا للناس اخرين والفيديو يبقى غادي مزيان، ونبقاو غاديين على هذا ال rythme ديال الفيديوهات ونتموتيفاو شويه. ما طولش عليكم بزاف، تلاقاو مع ال intro باش نبداو الفيديو ديالنا. story ديالنا سيدي غادي تبدا واحد النهار فقت الصباح غادي باش نقرا هاد story، وهاد الشيء كامل اللي غادي نعاود لكم يلاه مؤخرا باش طرا. نقدر نقول لكم واحد شهرين ولا شهرين ونص، يعني في دوك الاوائل ديال شهر 5. فايق الصباح سيدي نمشي نقرا. الناس اللي متبعيني في انستغرام كيشوفوني بعض المرات كنلف شي ستوريات بواحد التروتينات ديالي. شريت واحد التروتينات اللي كنمشي كنتحرك بها، كنمشي بها المدرسه، كنقضي بها الاغراض. الصراحة التروتينات اللي هي واحد ال moyen transport ولا واحد الوسيلة نقل اللي شوف احسن حاجة تختارعات، ما كتبقاش تعكز على الصخره، ما كتبقاش تعكز على بزاف ديال اللعيبات تمشي ديرهم دغيا. donc انا شريت تروتينات غير على قبال المدرسه. كنشوف كنخسر فلوس في الطوبيس، la carte ديال الطوبيس كل شهر. قلت هذيك الفلوس اللي كنضيع في ديك الفلوس ديال ال transport، مرة طاكسي مرة طوبيس، بعض المرات فاش كيدوز عليا الحال كنمشي بالطاكسي ب 20 درهم ولا ب 15 درهم. اللهم نشري طروتينات، منها كنقص من الوقت، كنمشي دغيا وكتجي دغيا. donc غادي نقص عليا بزاف ديال الحوايج، الزحام ديال الطوبيس، تسنى الطوبيس يدوز عليك طوبيس، فهمتي، بزاف ديال البلانات ولا المشاكل اللي غادي نحيدهم عليا ملي غنشري طروتينات. وداك الشيء نيت اللي غيطرا. الصراحة شحال من حاجة اللي ولات كتجيني سهلة او ما بقيتش كنعكز عليها، واكثريه مدرسه. مثلا كنت كندير واحد 30 دقيقة مثلا في جوج طوبيسات، ولا مثلا 35 دقيقه، وليت كندير ربع ساعة بتروتينات بيس. قلت واحد النهار الصباح كباقي الايام غنمشي نقرا. هاد ال période هادي اللي غادي ندوي لكم عليها كنت كنقرا وكنخدم، كنقرا مثلا الصباح ولا شي كنت كنخدم واحد الخدمة اللي من بعد غادي نعاود لكم هاد الخدمة، اولا نقدروا نديروا واحد story time خاصة ندخل لكم في التفاصيل ديال هاد الخدمة. مشيت اسيدي فقت الصباح مع 8 pile. قبل فاش كنت كنمشي في طوبيس وكذا خاصني ضروري نفيق مع 7:30 باش يلاه نجيب الوقيته هي هادي باش نخرج من الدار مع 8 pile، باش يلاه نجيب الوقت مع الوقت. ولكن فاش ولات التروتينات بحال اللي قلتي ولا عندي الوقت بزاف. فقت 8، فطرت كدا هادي كلشي هو هذاك، 8:15 خرجت كندير ديك ربع ساعه، كنوصل لل centre مع ديك 8:30، 8:28، يعني كنجيب الوقت هو هذاك. مشيت اسيدي خرجت التروتينات ديالي كدا هادي، مشيت غادي لفت الدار بواحد شويه، هادشي بزاف ديال الطريق، واحد الحفرة ما غاديش تبان ليا. هذيك الحفرة القطر ديالها عرفتي كي داير، انا نقول لك ماشي شي حاجة كبيره، يعني الا شتيها انت راه تقدر تدوز عليها عادي. انا ما شفتهاش، دزت عليها، مع كندوز عليها مع كنتقلب. انا مني تقلبت عرفتي الطريقة باش تقلبت دير واحد الحاجة انت ما كنتيش متوقع، انت غادي بحال هكا انت كتلقى راسك مقلوب. ملي تقلبت ماشي تقلبت على وجهي ولا شي حاجه، تقلبت ولكن فهمتيني شديت l'équilibre برجلي، كنلقى التروتينات تقلبات، نط صافي، قلت صافي عادي فهمتي، ماشي اول مرة ولا ثاني مره. كاينين شي لعيبات مثلا كطيح فيهم في التروتينات surtout في دوك الاوائل فاش يلاه كتشريها. انا مع كنقعد هذيك التروتينات كتبان لي شي حاجة كتزعزع فيها، فاش كنشوف كنلقاها تقسمات تقريبا عند ديك اللعيبة ديالها اولا فين شاده جهة الرويضه الاولانية واحد البلاصة تقسمات. او كي غندير ليها، قلت دابا اش غندير، واش نرجع للدار، واش نكمل بها هكاك. العقل ديالي مع الصباح بنادم كيكون يلاه فهمتيني الموتور كيسخن ديال العقل، قلت غنكمل بها ماشي مشكل، المهم نوصل للمدرسة. يلا كتمشى بها كنلقى انه داكشي ما بقاش كيتمشى، لانه واحد اللعيبة ولا واحد ال pièce هبطات على الرويضه، المهم ما نقدرش نتمشى بها بهذيك الحالة. بديت كنشوف ما عنديش حل، soit غنرجع للدار soit نخلي داك التروتين نمشي الطاكسي، شنو غادي ندير؟ بقيت كنفكر لا رجعت للدار شحال ديال الوقت خاصني باش نرجع عاوتاني من الدار نمشي الطاكسي. قلت اش غندير، صافي نرد للدار. بقيت غادي بها. المشكلة التروتين ما بقاش كتمشى لانه صافي تعنكشات من واحد البلاصة، الرويضه القداميه تبلوكات. اش غنقول لكم، بقيت هاز بحال مكابري بها بواحد الطريقة، اش غنقول لكم. المهم بقيت بحال جاره، وصلت للدار حطيتها في الدار لتحت وانا نمشي. بديت كنتجارى كنشوف الساعة كنلقاها 48 دقيقه، 48 دقيقة انا مازال في الدار. انا مني شفت هذاك ال plan طرا ديال الصباح عرفت انه داك النهار يا ربي السلام باين النهار كي غيدوز. انا هادي ولات عندي قاعدة انني une fois يطر لي شي حاجة مع الصباح اولا نبدا النهار ديالي بشي حاجة ماشي حتى تما كنعرف النهار غيدوز زوين زوين، فهمتي كيشعل. مشيت كنتجارى دق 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 دق، مشيت شديت الطاكسي. من حسن الحظ ديالي وانني غير خرجت من الدار طاكسي ما عرفتش منين جابوا لي الله، جا طاكسي حدا باب الدار، شديتو الطن قلت ليه خويا. الا قدرتي تكسل غكسل. وصلت سيدي مع 9 pile، يعني واحد نص ساعة ديال ال retard. دخلت بحال هكا، ما كان لا عساس لا والو داك النهار، فهمتيني. هاد اللعيبات هادو اللي طراو ليا سبحان الله كانوا زوينين، بعدا تيسرات القضيه. مشيت كنلقى ال prof شاد الوقت، قلت لها شنو طرا ليا، شنو طرا ليا هادي. بقى كيشوف فيا، قال لي لا خصك تمشي تجيب ورقه. قلت له والله حتى شنو طرا لي. عاوتاني بديت كنعاود لي السيناريو من الاول، خرجت من الدار، تروتينات تقسمات ليا، رديتها للدار. عاوتاني بدا كيشوف فيا، قال لي صافي دخل دخل. دخلت، دوزت هذاك النهار وصافي. كنقول ماشي مشكل، داك التروتينات نلقى ليا شي حل. واخا normalement راه داك التروتينات اي واحد شافها راه غيقول لي هذه ما عندهاش الحل من غير صافي غتلاح. خرجنا مع 1:30، كانت عندي القراية من 8:30 حتى 1:30. خرجت مع 1:30، انا هذيك الخدمة كنخدمها بالعشيه، donc انا ملي كنخرج مع 1:30 direct كنمشي لديك الخدمه. باش كنمشي ليها طبعا بتروتينات، كما قلت لكم تروتينات من بين الاسباب اللي خلاتني نشريها هي هاد الخدمه. مني خدمت، فهمتيني، دارت شوية العاقه وكذا، قلت فهمتيني باش نستغل الوقت نبقى نوصل ديك الخدمة بكري، نبقى نجي للمدرسة بكري، نبقى نتسخر بزاف ديال. donc كانوا بزاف ديال العوامل اللي خلاوني انني نشري هاد التروتينات. donc انا باش نمشي نخدم كنت كنضرب 10 دقائق من ال centre لديك الخدمه، يعني دغيا دغيا غنصدق شي الطوبيس. وهاديك البلاصة اللي كاينين فيها حنايا ال centre ما كيدوز فيها لا طاكسي ولا داز فيها شي طاكسي، soit كيكون حاط شي واحد، soit هاديز من تما حط شي جهة حدا ال centre، يعني ما كيدوزش لك طاكسي خاوي تما الا شي حوايج اللي هما قليل بزاف. عندي شحال من غير غنشد داك الطوبيس وغنشد طوبيس في طوبيس، جوج طوبيسات باش يلاه نوصل لحدا فين انا خدام ولا فين كنخدم. بقيت كنتسنى الطوبيس الاولاني زيد، مشيت للطوبيس الثاني، وصلت لديك الخدمة مع شي 2:15، يعني واحد 45 دقيقة ديال ال retard. déjà انا اصلا هذاك السيد فهمتيني كيصبر عليا واحد شويه، normalement خصني نجي قبل، ولكن مع القراية وكذا نقدروا نقولوا انه كيدير معايا المزيان في ديك نص ساعة ديال مثلا 1:30 كنوصل عندهم مع 1:45، كيدير معايا شوية المزيان. انا فاش وصلت عندهم هذاك 2:15 بقى عليا وهادي وجاد الوقت كدا هادي هادي هادي. المهم صافي انا صافي قلت هاني ماشي مشكل. من بعد ولا السيد بحال كينقر، وانا عدويا اللي فيه النقير، soit غتجي direct تقول لي هضره جوج وصافي غتسكت، ولا تبقى داوي داوي داوي. انا ما عنديش مع داكشي. وقال لي راه كاين بنادم اللي باغي يخدم وغيجي ليا في الوقت وكذا وهادي، وانت كدير هاد البلانات وهادي. بقى عليا بالهضره وانا déjà معصب، تروتينات ما عارفاش بشحال تصاوب، واش خسرات، واش مازال غتصاوب، déjà انا طرا يعني صافي وزاد عليا هذا. هنا فين غنرجع لكم واحد النقطة ديال واحد الهضرة كنت قلتها لكم العام اللي فات، واحد story time ديال حنا كاينين في واحد الدولة اللي صعيب بزاف تخدم وتقرا au même temps، حيت ما كاينينش خدامي اللي غادي يوافقوا لك انك تكون خدام وكتقرا، او ما كاينينش شي خدامي اللي غتخدم مثلا واحد 4 السوايع، 2 السوايع، ساعه، 5 السوايع، 3 السوايع، زعما تقدر dépanner. ما كاينش، soit غتخدم معاه نهار كله يبقى يحرت عليك، soit سير شوف شي حاجة اخرى، تبقى غير كتقرا ودبر راسك انت ووالديك، ولا شوف منين غنجيب الفلوس. donc حنايا هاد اللعيبة انا راه عييت ما نجرب فيها الاخوان، وما عمر ما صدقات ليا ديال انني نكون كنقرا وكنخدم. soit الا كنتي كتخدم شي حاجة اللي en ligne ولا شي حاجة ديالك ولا شي plan بحال هكا، هذيك نقدر نقول لك اه، اولا تكون خدام عند شي واحد من العائلة ولا مع باك ولا مع شي واحد اللي هذيك فهمتي، هذيك هي نقدر نقول لك غتكون فيها مزيان. اما تخدم عند واحد ما كتعرفوش وكتقرا، وهادي شوية صعيبه. صافي خونا ما بغاش يسكت، تخيل معايا بنادم نص ساعة وكينقر. انا صافي نقدر نشوف انا نقدر نكون معاك زوين نصبر وهادي، ولكن ملي كيطلع ليا داك الناقوس ديال الصبر غيتقادى. صافي قلت لي شوف فلان، قلت لي بلا ما نبقاو نهضروا بزاف، هاد الخدمة هادي يا سيدي انا مسامح لك فيها، الله يعاونك. هو تا بحال اللي قلتي كان طالب عليها، بحال اللي قلتي هو اللي كان باغي انا تجي من عندي. قلت لي شوف اخويا الله يعاون، تا هو الخدمة ديالك. صافي هزيت حوايجي ومشيت في حالاتي. في ديك الوقيته انا فاش خرجت من هذيك البلاصه، المهم انا ديك الساعة ما كان كنت يلاه تخلص البارح ديالو، يعني داك النهار بحال اللي قلتي صافي مشى، راه ما يخلصنيش فيه. واصلا حتى انا شوف حتى انا ما كنتش بقيت حامل نخدم عنده، حيت كل نهار كيعاود لي نفس السيناريو ديال الوقت هادي، ها كاين بنادم اللي باغي يخدم وهادي. صافي داك النهار عيق عليا، قلت له صافي الله يعاونك اخويا. خرجت جمعت حوايجي، الله يعاون الله يعاون، مشيت. صافي انا ملي خرجت من ديك الخدمة خرجت مع ديك 3، بديت كنفكر كنقول فين غنمشي، نمشي للدار. وانا في داك الوقت معصب شويه، ما بغيتش نمشي للدار، نمشي للدار عاوتاني كانت عندي شي بركة في جيبي، باش غندير اليوم نبرع راسي ليلي هالي. صافي خدمة تمشي وتجي، تروتينيتي تمشي وتجي، صافي نمشيو نبرعو راسنا وكذا. وداك النهار كان واحد الماتش ديال الريال كان مع ارسنال واقيلا. صافي قلت اش غندير، غنجيب داك 8 غنمشي ندور، نمشي ناكل نتغدى في شي قنت، نتسركل كذا، نعيط على شي صاحب ولا شي حاجه، نجيب الوقت هي هذيك مع 8 نمشي نعصر في القهوه، نتفرج في داك الماتش، نرجع في حالاتي للدار. صافي حنا مدوزين نهار زوين وننسى هادشي كامل اللي طرا. صافي هي هذيك. انا مشيت هذيك البلاصة فين انا خدام كانت في centre-ville، انا بغيت نمشي لواحد البلاصة شوية بعيده. مشيت لواحد القنت كليت واحد الساندويتش، بديت كنقرر شنو غادي ندير. عيطت على واحد صاحبي كذا هادي، قال لي انا غنسالي القراية انا مع 6:30. قال لي صافي انا 6:30 نخرج من القرايه، نتلاقاو نمشيو نتفرجوا. قلت ليه plan. ديك الساعة وصلت شي 5. donc انا البلاصة فين انا كليت هذاك الساندويتش في واحد البلاصة كانت شوية بعيده. باش نوصل لهذيك القهوة فين غنتلاقى انا والدري كانت شوية بعيده. انا ما بغيتش نشد طاكسي باش نمشي دغيا، غنوصل بكري. قلت اش غندير؟ غنتمشى. وانا عزيز عليا نتمشى، وعزيز عليا نتمشى surtout في الاوقات اللي كنكون شوية مزيار ولا كيطرا لي شي plan ولا كنبغي نديفولا. انا المتنفس الوحيد ديالي هو، فهمتيني، نتمشى، نضرب شي مسافه، نخشي les écouteurs في ودني ونبقى غادي كنتمشى، ما كنعرفش راسي حتى كنوصل لشي قنت بعيد. اولا فاش كتكون عندي التروتينات كنمشي كنتسركل بها، ولا فاش كتكون الطوموبيل كندور، فهمتيني. هذا هو المتنفس ديالي، هو انني غير ندور، بقى غادي كنشوف الدنيا، نشوف الناس. المهم غادي جبت les écouteurs من ودني، خشيتو في التليفون، بديت ما عقلت شنو درت. تخيلوا معايا، والله ما بقيت عاقل، حيت انا واخا داكشي كان باقي فيه الحال، ديك الهضرة اللي قال لي خونا وشي بلانات اخرين. donc بحال هذاك النهار تخربق ليا النهار. شديت اخويا الطريق ديالي، بقيت غادي. تخيلوا ملي كتوصل لواحد ال niveau ديال انت طالق شي لعيبات في ودنك في les écouteurs، ولكن والله ما عارف ولا ما مركزش اصلا شنو كاينين في دوك les écouteurs. يعني انا بقيت غادي وما نسوقش داكشي اللي كنت مزك ليه، ما عرفتش واش بودكاست واش مزيكا، والله ما بقيت عاقل. المهم انا كنعقل انني دخلت لسبوتيفاي، ماشي كنعيق عليكم بلي عندي سبوتيفاي، ما عرفت شنو طلقت وبقيت غادي كنتمشى. ال trajet ديالي غادي يكون اولا غندخل في واحد البلاصة ديال الفيلات. ديك البلاصة ديال الفيلات الثقيله، راكم عارفين les zones villa كيكونوا ديما الثقيله، كيدوش من ديك البلاصة حتى واحد، ولا لقيتي غتلقى واحد اللي هي واحد اللي يديز من هذاك القنت. donc ديما هذيك البلايص كيكونوا فيهم الثقيل وال calme. دخلت اسيدي في هذيك la zone villa، هذيك البلاصة كانت مختصره باش انني نخرج لواحد الشارع اخر. دخلت لهاديك البلاصة ديال الفيلات، بقيت غادي كنتمشى، بقيت غادي كنتمشى وكنشوف ديك الفيلات، فهمتيني، راك عارف كتبقى تامل، تقول ان شاء الله جا انا فين، وانت اصلا شوف دماغك طيب، وكتبقى تشوف، كتبقى تضحك وانت غادي. دزت من واحد البلاصه، دخلت هنا، تقبت هنا، تقبت هنا، وصلت لاخر شارع غادي ندوز فيه باش نخرج لداك الشارع اللي باغي انا. هذاك الشارع كان شوية طويل، وهذاك الشارع كان كله فيلات، كله فيلات، وقيله واحد المسافة طويله. انا بقيت غادي غادي، وشوف راه قلت لكم داير les écouteurs في ودني وكنتمزك، ولكن عارفه شنو كنتمزك، وغير غادي وراسي كيفكر وكيدوروا فيه الافكار وغادي. واحد اللحظة غادي تبان لي واحد البنت، واحد البنت اللي كانت بعيدة مني بواحد 300 متر بحال هكاك. المهم انا كنشوفها بعيده، غادي كنتمشى، انا عشت وصافي، ما تسوقتش ليها وما ديتهاش فيها كاع. غادي كنتمشى طن، انا داير les écouteurs cartable في داري، كنتمشى طن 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 طن، تبان لي ديك البنت كدور، كتلفت، تلفت موراها وكتمشى، كدوز واحد شويه، كتلفت موراها وكتمشى. انا automatiquement، سبحان الله، ديما بعض المواقف كنحس بيهم او كنحس بهذاك الشخص باش كيفكر. automatiquement انا في دماغي قلت هاد ختنا ياك ما يصحابها انا تابعها ولا شي لعيبه، حيت ختنا بدات كدير واحد بحال منكريه، كدور بحال هكا وكتمشى وكدور عاوتاني وكتمشى. واحد شوية تقلات السيدة المشيه. انا une fois شفت تقلات المشي قلت صافي انا غنزل باش ندوزها، ماشي ما تنواش ولا يصحابها شي حاجه. انا نشوف، اعوذ بالله من قولة انا، ما عمرني في حياتي، عندي 22 عام، ما عمرني في حياتي ما وقفت على شي وحده ولا شي وحده ما كنعرفها ما كتعرفني وقف عليها السلام عليكم اختي عافاك النمرة وانستغرام ماشي، ما كايناش هادي، وما عمر جاتني في بالي. كعارف كيكون انستغرام كدا شي وحده déjà كتكون كتعرفها كتقرا معاك كدا، هذيك حالات بوحدهم. ولكن شي وحده ما كنعرفها ما كتعرفني وشتا في شي قنت واخا تعجبني مثلا، ما عمر ما غادي نمشي نقول لها عطيني نمرتك وكذا. وزيد انا من الفوق معصب وكاعي وحاقد على الوضعية ونجي نبقى انا تابع واحد البنت ولا شي حاجه، راه مستحيل. صافي شفت ختنا بدات كتقل في المشي، كتقل السيدة ما بقى لها والو توقف. وهذا ال plan هذا غيطرى ليا الاخوان جوج مرات، غنعاود لكم شنو غيطرى ليا دابا، وغنعاود لكم على واحد الموقف طرى ليا غير وقيلا شي شهر. ختنا بدات كتقل كدا، صافي ديك الساعة بديت كنزرب وانا والله ما مسوق ليها، ولكن صافي قلت ختنا يمكن صحابها مع ديك الشارع طويل وما كاين حتى شي واحد من غيري انا وهي. كما قلت لكم هي كانت سابقاني وانا راكت موراها، عرفتي انا راكت موراها بواحد 300 متر. صافي هي بدات كتقل شوية في المشي، انا بديت كنزرب، صافي قلت غادي نزرب صافي نفوتها باش صافي هي تبقى على راحتها. هي كانت غادا في اليمين وانا كنت غادي في اليسار. انا غادي في اليسار حيت غادي ندور من واحد الزنقة في اليسار باش نخرج لداك الشارع اللي باغي. هي كانت غادا اليمين، وهذاك اليمين فيه عاوتاني واحد الدورة على اليمين فيه غتخرج لواحد القنت اخر. donc انا غادي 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 صافي قربت باش انني زعما نفوتها. هي كانت في اليمين، دابا normal وتا في ال permis كتقرا هاد اللعيبة، اللي كنتي في اليمين يعني غدور في اليمين، اللي كنتي في اليسار غدور في اليسار. هي كانت في اليمين وغتولي دايرة في اليسار. donc هي فاش غادي تبغي تدور لليسار غادي نتلاقاو انا وياها في هاد القنت هذا. فاش غنتلاقاو انا في هاد القنت، انا والله الاخوان ما شفتها. ولا رديت ليها البال، حتى لقيت السيدة بحال كانت هنا وليت لقيتها هنا. صافي انا ما عرفت شنو قالت لي، قلت les écouteurs، قلت لها نعم. قالت لي واش ما كتحشمش؟ بقيت كنشوف فيه. دابا انا راه شوف، انا والله الا كاعي وطالع لي الدم باش تقول لي واش انت ما كتحشمش. قلت لها اش كتقولي يا اختي؟ واش انت ما كتحشمش وهادي، واش ما عندكش اختك، واش هادي وهادي. صافي طاحت لي داكشي اللي طاح لي في بالي كما قلت لكم، فاش تختنا كتنكر وكدور اللور وهادي. سبحان الله، انا سبحان الله هاد الحاسة السادسة كتصدق لي غير في الحوايج الخايبين. باش نحس شي حاجة زوينة غطرا، ما والو، شي حاجة خايبة غطرا. قلت لها اش كتقولي يا اختي؟ قلت لها كيفاش اختك ولا خوك ولا؟ قالت لي وادي ما كتحشموش وادي، ومن الصباح وانت تابعني وما. قلت لها مع من كتهضري؟ واش كتهضري معايا؟ قالت لي اه معاك، انت راه من قبيلة وانت تتابعني وهادي وحشومه، واش ما كتحشمش وهادي. دابا الاخت اولا هاد البنت هادي ما بغيتش نقول واحد الهضرة، لا قلت عاوتاني يقدر ينوض ليا بنادم انت هادي. البنت انا ما بنت اصلا غتحتارمها، اي بنت كدير الزيف ما كاينش شي واحد اللي كيزعم شي بنت دايرة الزيف. هادي de un، de deux هو انا راه ما عمرني ما وقف على شي بنت بحال هكاك. ما تفهموش هادشي اللي كنقول غلط، ولكن انا راه ما غاديش نوقف على ديك البنت، حيت اول حاجة غنحتارمها دايرة الزيف وكذا. قلت لها اختي الله يهديك، قلت لها فاش بيني وبينك نوقف عليك ولا تابعك؟ قلت لها انا اختي جاي من قندهار، قلت لها انا بعدا فاش بديتي كدوري انا زربت في المشي باش انت ما تبقايش منكريه. بقيت ما عرفتش اش كتقول. شوية جا واحد العساس، كانت عنده واحد الكاليطه كما قلت لكم هذوك les zones villa. جا داك السيد ياك لاباس ياك لاباس، تقول لي وراه خاين هذا ما كيحشمش الصباح وتابعني من لهي وادي وادي. دابا في هاد المواقف اش غادي دير؟ واش غتشرح هذاك العساس اللي دابا ما عارفش شنو طاري اصلا؟ واش غتشرح ليها هي اللي ما عارفش واش بصح هي صحابه انه انا تابعه ولا هي عندها شي حاجة في عقلها؟ قلت لها الشريف، قلت ليه انا جاي من قندهار كاع ما شفتها، قلت ليه داير les écouteurs، قلت ليه انا فاش جيت انا باش ندور اليسار هي جات تدور اليسار، كيفاش انا غنكون تابعه وهي اللي غادي جاية دايرة في الجهة فين انا داير؟ قلت ليه غير خدم معايا عقلك، واحد اللي كان في اليمين ولا غادي اليسار، donc هي الا كنت انا ولا كانت خايفة نكون تابعه على الاقل تخليني تندور اليسار، ولا هي تمشي تدور اليمين واخا هي ما غاديش لليمين. وقف واحد خاينه بموتور صافي كملات، بدا كيتمزك شنو طاري. دابا انا دابا بنادم غيتجوق يسحابو انا حيت داك البلايص خاويين، راك عارف بنادم كيمشي بالو بعيد. السيد مسكين هذاك العساس بقى كيشوف فيا كيقول لها بنتي الدري هذا راه ما باينش عليه زعما يكون كيتبعك ولا شي حاجة، والراجل عاق بال plan انه انا راه ما غاديش نوقف عليها. ما علينا، بقيت كنشوف هذيك الدريه، بقيت كنشوف، قلت لها اختي اش غنقول لك؟ ما عندي ما نقول لك. قلت لها الا كان كيقول لك راسك انا كنت تابعك ما عندي ما نقول لك، ما نقدرش انا نحيد لك داكشي من بالك. صافي داك السيد مسكين قال لي صافي سيري يا بنتي وكذا وهادي. صافي خليت انا ما هضرتش معاها، والله ما هضرت معاها وما قلت لها والو، حيت اش غنقول ليها؟ وانا راه دابا انا ما كاين لاش انني نبرر لكم حيت القضية باينة. انا علاش خصني نتبعك وانا جارين عليا من الخدمة ومهرسه ليا روتينات الصباح وهادي؟ اش ندير بيك اختي؟ واش غنتبعك ولا غنجي نسولك؟ وانا ما هضرتش. الاخت هادي الله يسمح ليها، شوف انا من عندي في هاد اللحظة هادي الله يسامح ليها، حيت هاد البنت هادي انا جايكم. بقى كيهضر معايا داك الراجل، قلت ليه شوف، قلت ليه والله عمي ما تبعتها ما والو، قلت ليه انا جاي من ليه، قلت ليه انا شفت من الصباح هي كدور، قلت ليه انا بحال عقت بها باللي انه خافت او لا صحابها انا تابعه ولا شي حاجة، قلت ليه انا زربت في المشية باش انا نسبقها باش هي ما تبقاش منكريه. قلت لي انا هي كانت غاده في اليمين وانا غادي في اليسار ودايره من هاد الزنقة، قلت لي هي ولات من ال direction اللي كانت فيها تقلبات عندي. قلت لي يعني شكون اللي منو المشكل؟ واش انا اللي تابعه؟ قال لي صافي ولدي تا راه باينة عليك دري وهادي. قال لي الله يهدي ما خلق وكذا وهادي، صافي ولدي هيسير وكذا. صافي مسكين قلت له الله يعاونك، بديت كنضحك صافي اش غندير؟ مشيت في حالتي والله ما دزت من هذيك البلاصة. دابا هي نفس الاتجاه اللي كانت غادية فيه حتى انا غادي فيه، قلت والله ما ندوز من هذا القنت، غنمشي نتقب نمشي زنقه اخرى واخا نطول عليا الطريق. صافي مشيت. داك النهار بديت كنفكر في هادشي اللي طرا، روتينات مهرسه، خدمة مشي خرجنا منها، خدنا مطيحه علينا باطل، لا حول ولا قوة الا بالله. بقيت غادي صافي. انا شوف ملي كيطروا لي بلانات ولا ملي كيكثروا عليا البلانات المرونين كنبقى نضحك، حيت ما كاينش شنو غادي دير، تفقس راسك ترون راسك راه صافي داكشي داز. مشيت وصلت لديك القهوة مع 6، صاحبي خرج مع 6:30 جا عندي كدا هادي، عاودت ليه ال plan، قلت ليه خويا شنو طرا شنو طرا شنو طرا. صافي هي هذيك. غنوقف لكم هنايا وغنعاود لكم واحد الحدث حتى هو بحال هذا ال plan هذا، شي شهر دابا بالضبط ولا شي شهر وشي لعيبة. كنت غادي كنتمشى، واحد ختنا عاوتاني بحال هكا كانت قدامي وانا كنت غادي موراها. انا والله يا خوتي الا كنت كندير في التليفون كنكتب message في التليفون، وهذيك البنت ما شفتهاش كاع، غادي كنكتب les messages شوية تصيفط ليا audio، بديت كنسمع ليه وانا غادي. ختنا حتى هي نفس الديكور، نفس الديكور تماما، بقات كدور كتشوف فيه وكتمشى شوية كدور. عاوتاني اول حاجة تفكرت هي ديك ختنا، قلت هادي باينة عاوتاني حتى هي منكريه. دابا هذيك البلاصة اللي حنا غاديين فيها، هذيك الزنقة الوحيدة اللي منين غادي ندوز، ختنا اش غادي دير؟ غادي توقف. هادي ماشي بحال الاخرى، هاديك كانت كتقل، هادي غتقل شوية المشية، شوية غتوقف، غتوقف وغتخليني حتى غندوز عاد غتكمل طريقها، زعما هي اللي غادي تولي تابعاني. هاد البنت هادي حتى هي الثانيه، والله الا خفت نقول شي هضره بنادم يصحابو انا، ما علينا، ماشي مشكل، المهم نتوما فهمتوني. المهم مشيت اخويا بديت كنضحك، نقول دابا هادي واش انا مشيت ما بديت كنضحك، والله الا بديت كنضحك ومشيت. وكاين جوج مواقف اللي طراو لي في شكل، ما عرفتش انا شنو قال هاد جوج دريات هادو، شنو قال لهم عقلهم. ما علينا، غنرجع لكم للقهوه. تلاقيت مع صاحبي، عاودت لي ال plan، بدا كيضحك، قال لي ماشي مشكل، قال لي حتى انا طرا لي نفس ال plan واحد النهار. بدينا ضاحكين، تفرجنا في الماتش، خرجنا، كلشي مشى لدارو. في هذيك الليلة غادي contactيني هذيك l'agence اللي كنت غنمشي معاهم la Chine. By the way، اللي ما عارفش l'histoire ديالي ولا l'expérience ديالي ديال انني كنت غنمشي نقرا في la Chine العام الجاي، الفيديو راه كاين في la chaîne ولا نخليه لكم في ال description، اللي ما شافوش يمشي لتما. كما كتعرفوا انا دفعت مع واحد l'agence باش نمشي معاهم للشينوا وكذا، وهذيك الليلة غادي يقول لي هذاك الدري اللي مكلف بال dossier ديالي، غيقول لي شوف، خاصك تجيب لي واحد الشهادة مدرسيه من la fac اللي قريتي واحد العام تما، هاد الورقة خاص ضروري باش نديرها لك في ال dossier. قلت لي صافي. قال لي ولكن غدا خاصك تجيبها لي ضروري. قلت لي صافي، غدا غنمشي la fac. الغد ما كنتش قاري، فقت الصباح باش نمشي la fac. La fac كما كتعرفوا باش تجيب شي وثيقة ولا شي ورقة منها خاصك ضروري تنوض على النبوري باش يلاه تجيب اولا يعطيوك ديك الوراق، ولا مثلا بغيتي تسحب الباك ولا شي شهادة مدرسيه خاصك تمشي لهم مع 8 ونص باش يلاه 12 ونص ولا 12، فهمتيني، يريقلوا لك الامور ديالك. مشيت مع الصباح كدا هادي، دفعت لهذيك الشهادة المدرسيه، قالوا لي سير حتى 12 وجي. بقيت كندور في النواحي ديال la fac، ريحت في واحد القهوه، بقيت مريح تما عاصر واحد 2 سوايع. انا غادي نمشي باش نجيب ديك الشهادة المدرسيه، غادي طن طن طن، شكون غنلقى في الشباك ديال الطلبة اولا ديال الشؤون ديال الطلبه؟ غنلقى ديك ختنا اللي البارح طرا ليا معاها ال plan واللي قالت لي انك انت كنتي تابعني طن كذا. انا غادي كنشوف واحد الاخت كاينه قدامي، كنتسنى انه تسالي باش مني غتسالي انا نمشي ناخذ العباد ديالي. هذيك ال outfit اللي شفت بها هذيك البنت ما غريبش عليا، وانا شي لعيبة لا طرات لي مع شي واحد كنبقى مسكاني لي حتى شنو لابس، كنقول اجيك ما دي اختنا ديال البارح، حيت فهمتيني درت كانت بنت محجبة وكذا راكم عارفين. دارت هي بحال هكا، انا كنشوف فيها كتشوف فيا، كنلقاها هي. Donc باش تعرف انه الدنيا صغيره، راه دير غير زوين، راه تقدر دير الخيب مع واحد يصحابك انك معمر ما غتلاقى معاه، ولا ما عرفت اول واخر مرة غتلاقى معاه في حياتك. يقدر يكون واحد من عائلتك ولا واحد صاحب عشيرك ولا جارك وانت ما عارفوش، ولا تسكن حداهم من بعد. طلعت بقيت كنشوف فيها، بقات كتشوف فيا، تحضر اين وهي تمشي. Donc هنا الاخوان، لا مثلا شي واحد، مثلا دابا انا كون كنت بصح كنت تابعها وكذا، هي فاش غتشوف غتبقى تشوف فيا اولا تقدر دير شي réaction، ولكن هي عارفه راسها انه ظلماتني. هي ما بحال قلتي حشمات مرة، حيت le geste او ال réaction اللي دارت فاش شافتني، مع شافتني واحد 5 secondes هي تحضر راسها وهي تدوز. بقيت كنشوف فيها بحال هكا، ختنا دارت عاوتاني بدات كتشوف فيا، شافتني انا مازال كنشوف فيها وهي تدور وهي تمشي تكمل طريقها. بقيت كنشوف وكنضحك وكنقول شوف عليه الدنيا كي دايره. مشيت هزيت الشهادة المدرسية ديالي وانا نخرج. عاوتاني فين غنلقاها؟ غنلقاها كتسنى الطوبيس، وهذاك الطوبيس هو الطوبيس الوحيد اللي كاين باش يوصلك لل centre-ville. انا والله ما بغيت نركب في داك الطوبيس، قلت شتي هاد الطوبيس اللي نركب فيه هاد ختنا والله ما نركب فيه. خليتها حتى داز الطوبيس الاول، طلعت فيه مشات، وانا نمشي في الطوبيس الثاني وانا نمشي. نرجع لكم التروتينات اللي ما قلتش لكم شنو طرا عليها. التروتينات اسيدي مشيت ديتها للمعلم. المعلم قال لي هاد التروتينات اخويا راه ما غاديش تصاوب، قال لي راه تقدر تصاوب تسوده وكذا، ولكن الله يحفظ شي نهار يقدر غير شي حفيره صغيرة ولا شي plan ولا تكون غادي بها بالجد ولا شي plan تقدر تقلب بيك اولا تفك ليك وتصدق انت في شي مصيبه. قال لي شوف، من الاحسن بيعها لشي واحد كيصاوب اللعيبات ياخذ منا les pièces ديالها وداك الشيء، اولا عطيها لي وشوف شحال غادي تزيدو، شري وحده اخرى احسن لك من هادي، لان هادي ديما غتبقى في ال risque. داكشي اللي درت، بعتها لواحد السيد كيبيع وكيشري في les trottinettes، ولكن ما شريتش وحده اخرى. صافي بعتها بواحد الثمن، شوف صراحة تهرست فيها ديال بصح، لانه شريتها ب 3500 درهم. تخيلوا بشحال بعتها؟ بعتها 1200 درهم، يعني خسرت فيها تقريبا واحد 2300 درهم تقريبا، فهمتي، حيت هذيك ما بقاش عندها الحل نهائيا. ان شاء الله نقدر نشري شي وحده اخرى. شوف les trottinettes والدراري وحتى البنات، علاش لا؟ لانه دابا كلشي كيدير les trottinettes، وسيلة نقل اللي شوف الله يعمرها دار ورجوله ديال بصح، surtout الا شريتي شي وحده جديده. راه batterie ما كتبقاش تشوف فيه، تقدر تشارجيه مرة واحدة في النهار يضرب لك يومين الا ما كنتيش مثلا عندك شي trajet كبيرة ولا كتمشي كدور فيها بزاف. مثلا كنتي من مدرسه للدار ولا من الخدمة للدار، تقدر تضرب لك حتى 3 ايام، surtout الا كانت جديدة وال batterie d'origine ومازال جديد وتا ال charge d'origine، راه تقدر تضرب لك حتى 3 ايام الا كنتي من الخدمة للدار، دار الخدمه. زعما vraiment كتنفع بزاف ديال البلانات. السخره لاي plan ما كتبقاش تعكس. تقدر يقول لك واحد السخره كاينه في الاخر ديال المدينه، تمشي ليها عادي، فهمتيني، مع عادي. ولكن مني ما كتكونش صراحة كتعكس، طلع حتى الفوق الشارع، شد الطاكسي، هبط من الطاكسي، سير. donc صراحة كدير معايا مزيان، وكدير معايا مزيان حتى في القرايه، فهمتي، كتعطي ليا بزاف ديال الوقت. كانت هذه story time ديال اليوم. story الخلاصة ديالها هو هذا النوع ديال الناس انا ما غاديش نظلمهم، باش ما نكونش انا خايب، ما غاديش نظلمهم. يقدر انا كنقول الا كان بصح صحابهم، لا الاولى لا الثانيه، انني كنت تابعهم. واخا الاولى نقدر نقول لك الاولى دارت واحد le geste اللي هو خايب، انه normalement حتى الا كان شي واحد تابعك ما غاديش دير ليه ديك الفضيحه. انا كنقول دابا كون كنت في شي بلاصة اللي فيها الناس، راه يجمعوا عليك عباد الله، وشكون لمن غيعطيو الحق؟ غيعطيوها ليها هي. علاش؟ حيت السيدة دايرة الزيف ومحترمه راسها، donc غيقول انت اللي منك الديف، هو انت ما خليتي لا اللي دايرة الحجاب لا اللي ما دايرة الحجاب، donc انت السي هو اللي فيك المشكل، انك ما احترمتي لا هاد البنت دايرة الحجاب ديالها وكذا، ما احترمتيهاش. يعني ما كاينش شي واحد اللي غيشك فيها هي اللي دايرة هاد ال plan هذا. وانا وشوف، ماشي حيت زعما غنعاود لكم، انا غنعاود لكم بال version ديالي، عاودت بال version الحقيقيه. كنت غادي خويا في واحد الشارع خاوي، ما شفتش ديك ختنا. انا شفت بيني وبينه واحد 500 كيلومتر ولا 300 كيلومتر، كنلقى ختنا كدور كتنكرا شويه، تقلات المشي. انا صافي automatiquement دوك les gestes اللي كانت كدير عاقت بال plan، بديت انا زربت في المشي باش نفوتها، وانا دايز من اليمين، هي جاية من اليسار. ولكن الثانية هي اللي طيراتني. السيدة وقفات هذيك، صافي هذيك، فهمتي، وقفات دارت واحد زعما ماشي وقفات انه تجبد التليفون، وقفات السيدة هكاك، يعني ما عندهاش حتى شي مبرر ولا حتى شي حاجة اللي غادي تخليها توقف. وقفات وانا نمشي، انا مع درات لقيتها هي تكمل المشي. ما اش غتقول؟ ما نعاود نقول هاد الجوج هادو، راه انا ما اش غنقول لكم. كان هذا هو story time ديال اليوم، نتمنى انها تكون عجباتكم، نتمنى انها تكونوا enjoyيتو بهاد الاحداث ديال هاد الروينه اللي عاودت لكم في هاد الفيديو هذا. ما تنساوش تفرقعوا like، subscribe، اهم حاجة تدخلوا عندي الانستغرام ديالي اللي هو هذا، واهم حاجة تخليو شي commentaire يكون زوين، commentيو بالعدد اللي قدرتوا عليه ديال les commentaires. l'objectif ديالنا هو اننا نوصلوا 60 في اقرب وقت. وقولوا لي واش نبقى نعاود لكم les story time ديالي. بزاف منكم كتقولوا لي رجع اخويا بقى تعاودنا les story time ديالك، les story time ديالك احسن من les story ديال الناس. ولكن صراحة ما كنبغيش نبقى نعاود les story ديالي، surtout قبل كنت كنعاود لانه كنت يلاه باديت ال concept ديال les story time، donc كنت كنعاود غير ديالي. من بعد باش نحاول ننوع لكم les story time كنعاود storyات ديال الناس اللي متبعيني. By the way، اللي عنده شي story ولا شي قصة ولا شي حدث ولا شي expérience دوزها من حياته اللي هي spéciale وفيها بزاف ديال الاحداث اللي هما ناضين، انستغرام ديالي اللي هو هذا. كاع الناس اللي كنعاود les stories ديالهم راه تما فين كي contactيوني، وديك الساعة كيصيفطوا ليا les stories ديالهم، ومن بعد كندوزهم في فيديو ولا كانوا كيستحقوا او كانت فيهم شي حاجة اللي هي spéciale. مازال جايين planات les story time راه ما كيتقاداوش. donc كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. الى عجبكم ما تنساوش تخليو شي commentaire يكون زوين وقولوا لي شنو بغيتو في الفيديو الجاي، واش story time ديالي او story time ديال شي متتبع ولا متتبعه. خليوها لي في les commentaires ضروري. هذا ما كان، تلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. Peace.